اليوم راح بحاول اصيد قطة، ويلا انا هلا بوسط المول وعم ادور على اكل القطة. هلا بقول لكم شو قصة القطة. اول ما تفوت على قسم المنظفات شو تعملوا؟ نظافة. قربوا اشم ريحتكم. لا بمزح. okay يا رب احسن قصيدة. في حدا نصحني انه مثل ما قلت لكم بيكون مكتوب من 12، من شهر ل 12 شهر، بس هو ما مكتوب يعني، فراح اجيب لها هاي سمك توفي بالغرض، ان شاء الله احسن قصيدة. بس هيك جيت على المول بس مشان اجيب هذا الشيء، وهلا بشوف اذا بحسن قصيدة. يا رب ما ادفع حقك على الفاضي. يلا كرت ادفع تكنولوجيا. سيارتي الجميلة. طبعا عملت فكرة ذكية اني اصف سيارتي فوق على الجبل وطلع لتحت. هنيك كانت هذيك المرة ليكو تحت. هون عملت حالي قناص بدي اشوفه من بعيد، طلعت يمين يسار ولا شوفوا شو صار. شو لديك مشكلة؟ لدينا مشكلة، شكله ما حل اي الساعة لحلقات لدينا مشكلة. طبعا رح احط صوت قطة بس شوي احاول الاقيها وبعدين ارجع اصور لكم. رحلة البحث هي هون كانت، شفتها امبارح كانت هنيك جوا، هنيك كانت. وينها؟ والله شكلي ما حلاقيها. متساعة مشغل صوت قطة مثل الأطرش بالزفة، مثل الأهبل، ما نعمل الاقيها. بدي أعطيك أكل، طيب وينك؟ شكلي ححط الأكل وأروح. المشكلة ما في غير هالشجرة هون، ما بظن هنيك ساحة سينما. وأنا هنيك كنت حاولت أمشي لهون، شغلت صوت قطة بس ما في حدا. دورت هون بكل مكان ما لقيتها. خليني افتح على هاي وحط لها اياها، يعني نعمل عمل خيري. باي خليت الاكلات هون واشوف، حستنى شوي اذا بتجي، اذا ما اجت حامشي. المهم عملنا عمل خيري، دعينا ولك قطة. كان بدي كتير قطة، يعني مو كان بدي كتير قطة، بس كان بدي قطة، بس ما مشي حال، ما في نصيب.